تشارك شركة أوراكسيما المختصة في الوسائد والأفرشة في تظاهرة رمضان في القصر التي تنطلق اليوم 21 مارس إلى غاية 18 من شهر أفريل في قصر المعارض بمناسبة شهر رمضان المبارك، بعروض وتخفيضات متميزة لفائدة العائلات الجزائرية، كما تتيح لهم عبر منتوجاتها ذات الجودة والنوعية، خصوصا الوسائد والأفرشة وأسرة كابيتوني وحتى les couettes، بالحصول على تسعيرة وأسعار مغرية للغاية. كما يتمكنون من المشاركة عن طريق أي شراء في طنبلة بإمكانهم أن يربحوا عبرها سريرا خاصا بالأطفال ذا جودة ونوعية متميزة. في هذا اللقاء سنتحدث مع مسيرة الشركة عن كل جديد الشركة وما تقدمه من عرض خاص في تظاهرة رمضان في القصر. ابقوا معنا لتتعرفوا على الكثير من المفاجآت مع منتوجات أوراكسيما ذات الجودة العالمية منذ أزيد من 10 سنوات كاملة في المجال عبر مصنعها المتواجد في الجزائر العاصمة وتحديدا في الكاليتوس. تابعوا هذا التقرير لتتعرفوا على جديدها. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. شكون معنا؟ معكم مسيرة مؤسسة أوراكسيما، la fabrication locale تاع les lits capitonnés، les matelas et les oreillers، les couettes، tout ce qui concerne la literie. راكم حاضرين بقوة في Bien sûr، c'est le premier jour تاع رمضان في القصر. Voilà. كيما يقول لك جينا شاركنا باش كيما يقول لك نستقبلوا العائلات الجزائرية، و parce que après رمضان y a des fêtes، y a beaucoup de كيما يقول لك beaucoup d'occasions، الناس يحوسوا على المفروشات، ودرنا des promotions vraiment intéressantes، vraiment des promotions. Exemple، المخدة اللي كانت دير oreiller ب la fibre siliconée اللي كانت دير 1500 l'oreiller ولا تدير 70000، واللي يدي 3 oreillers pour 2000 دينار. و les promotions تاع les matelas يلحقوا حتى ل 20%. Y a des packs en plus تاع les mariés، les nouveaux mariés، ان شاء الله نديروهم prochainement، لونسيوهم. وكاين tombola، bien sûr، tombola c'est le pack bébé haut de gamme، نديروها اللي يشري مخده زوج مخايد نعطوا لهم le lit هذاك اللي il fait يدخل اسمه في السحب، اللي il fait le cadeau، il fait 35000، نبيعوه 35000. 3 ملايين ونص. نصوروا لهم يشوفوا. Bien sûr، bien sûr، vraiment c'est une création ديالنا حصريا تاعنا. Même داخل في le lit bébé داخل coffret وكبير، c'est-à-dire le bébé من nouveau-né حتى ل 5 وهو يرقد فيه، وفيه des séparations، c'est-à-dire يقدروا يحطوا حوايج تاع ال bébé et tout، ينقصوا شوية، راك تعرف على الضيق et tout، ينقصوا شوية في ال meuble. واللي ياخذ commande هنا مثلا تاع حاجة عنده remise ولا؟ Bien sûr، y a des promotions نقدروا نديروا capitonnés ولا؟ Oui، كاين y a la vente sur place، يقدر يدي حاجته sur place اللي عجباتو، ويقدر يباسي la commande ب le prix de promo تاع رمضان في القصر. ونقول لهم مرحبا بكم كامل كيما راكم، مرحبا بكم عند اوراكسيما bien sûr.